السلام عليكم. ولا بقرة بتعرف خيالة ولا خيالة يا لا حرام تكون حبالة كورة. طلعوا على الغنية من راسي بليز. هاي شو؟ في chance انك يا عفو ربك. في chance انه يكب شي هو على ظهري، لهيك انا هيك جيت ب 24K protection. إذا بتمشي مو مكشن بدها موتج ولا خطج. أه، أه. اسحاب، سحبت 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 سحبت. Good morning يا صباح الخير، اهلا وسهلا بكم في قناتي المتواضعة. على فكرة ركضت من هون لهون، ليك العرق. أوف. لازم انزل وزني. كان عندي فعلا لازم انزل وزني. انا عندي فكرة كيف نزل وزني. كل العالم اللي بتحب تنزل وزنها واللي عم تعمل دايتات وميتات والحركات الغبية هي، جايب لكم اليوم وصفه diet وهي ترند، حبيت انا شخصيا جربها لانه من الصبح بلا اكل وصارت الساعة تقريبا 2 وانا جوعان وبدي اكل. اكيد كلكم شفتوا وصفه البيض والزعتر. باقي عندكم زعتر؟ تعالوا نفقس عليهم بيض ونعمل اومليت سارة في المطبخ. وعملوا منا منقوشه يعني، بس من غير الطحين وجلوتين والحركات الغبية هي. So مع اني انا شخص عالي القدر شوي، فقررت اني اعمل ترند البيض وشوف اذا طعمتها فعلا طيبة ولا مش طيبة. بدي اعمل بيض اليوم، بدي اقلي بيض زي نفسيتك يا بيض. قص الجبهة. ما هيك والله، بهاي بهاي ولا بهاي ولا بهاي، عنف ضد الميزان. So اول شيء بنحتاجه للخلطة هو طبيعي البيض. بدي اعمل transition بس نسيت انه لازم اطلع البيض من الفريزر. ولا بقرة بتعرف خيالة ولا خيالة يا لا. ليك صفت البيض. اليوم بدنا ناكل 30 بيض. طلعني امي من البيت دغري هيك. انت كشخص طبيعي، كشخص بني ادم بشري عادي وغير متوحش زيي، يمكن تحتاج بس بيضتين. انا بدي 5. اكفر كفره هسه يقول ليش تكفر؟ 1 2 3 4 و5. ابراهيم ارحمني. لا. والله امي لا تقتلني، والله امي لا تقتلني، والله امي لا تقتلني. هلا رمانة، هلا رمانة. وليه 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 ما صار شيء، كله تمام كله تمام. دخلكم دخلكم. Okay okay، مين كان خايف يا حبيبي؟ واحد مثلك اللي بيخاف. كله تمام. اللعب بالبيض مش منيح. وبدنا نجيب ما يلقب بالجاط. هاي كل اللي نعمله انه نخلط البيض والزعتر مع بعض، نحطهم بالمقلايه وبعدين نحط على وشهم جبنه، بس هذا الشيء كلكم رح تشوفوه بعد شوي. طبعا هي خلطة diet وما فيها هيك كثير قصص مضرة للجسم. انا حالي البيض بسمنة، بنحط معلقة صغيرة من السمنة. ويلي عليك جيسوس. وراح اغطيهم هيك، البيض بينطبخ مع الزعتر وبصير هيك مثل اساس العجينة اللي حطوا عليه بعدين الجبنة. لازم لكم الريحة رائعة، الريحة جدا طيبة. حط لهم شوية ملح. هذا الشكل مبدئيا. بحط له شوية زيتون. هديها شوي، هديها لأن الكرسي بينشق تحتك. أقدم لكم بيتزا البيض. Okay شكلها مش كتير حلو. هلا كل الباقي علينا انه نجربها. اوه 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 اوه، رائحة جدا جميلة ترى. هاي اللقمة، بسم الله. سيد مالك، سيد مالك، هل تسمعني؟ يبدو أن الصوت ليس جاهزا. يا ويلي شو طيبة. بعطيها 10 من 10. اللي حاعمله هلا رح روح كفي اكل. اللي رح تعمله انت هلا، رح تعمل like و share لهذا الفيديو، رح تعمل subscribe، رح تدور الجرس، والا يعني بده يصير مشاكل. اصدقائي حبيباتي، اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا like، share، subscribe، ولا تنسوا تكتبوا لي بال comments شو حابين نجرب فيديو جديد. وتذكروا دائما اني بحبكم، سراكم الفيديو الجاي ان شاء الله. Bye bye. يا يا ويلي، يا يا ويلي، يا يا ويلي، يا يا ويلي.